ينضم إلينا هنا في غازي عنتاب الناشط السوري هادي العبد الله. هادي، أهلا وسهلا بك. أنت يعني مررت برحلة شاقة من الداخل السوري حتى تصل إلينا وتنضم إلينا اليوم. أشكرك. اليوم في الذكرى الخامسة للثورة السورية، انطلقت في مثل هذه الأيام في 15 من أذار، وأيضا نحن آسفون بدأ المطر وأنت معنا. كيف كانت رحلتك بداية؟ بداية تحية لك ست غادة ولوسيلة ولكل الأخوة المشاهدين. يعني أصبح لا يخفى على أحد أن سوريا تحولت إلى سجن كبير، الحدود مغلقة من كل الجهات، ولا يمكن لأي أحد أن يخرج من سوريا إلا برحلة شاقة. الحدود مغلقة من الجانب التركي، من الجانب الأردني، من الجانب اللبناني. أتيت من كفرنبل؟ تماما، كنت في ريف إدلب في كفرنبل، أتيت إلى هنا، خرجت من كفرنبل إلى الحدود السورية التركية، ثم انتقلت من الحدود السورية التركية إلى بلدة الريحانية، ثم من بلدة الريحانية إلى مدينة غازي عنتاب التركية. لكن يعني أود أن ألفت نظر العالم إلى المعاناة التي يعيشها السوريون الذين ربما يحتاجون للخروج إلى تركيا. يعني أنا لدي مؤتمر مثلا بعد أيام في مدينة أنقرة. الكثير من السوريين ربما جرحى، ربما أحوالهم المعيشية سيئة، ربما هم الآن أو يريدون الالتحاق بعائلات سبقتهم. تماما، ربما الآن يعني هناك الآن آلاف العوائل دون مبالغة في ريف حلب يعيشون تحت الأشجار في خيام بالية لا تقيهم لا برد الشتاء ولا حرارة الصيف. هؤلاء لابد أن يعني نحن هنا مدة النافذة فقط وقد متنا من البرد، فما بالك بمن يعيش تحت شجرة الآن تماما. في ظل هكذا طقس وأمطار وهواء بارد وريح باردة. فلا بد أن نطالب من جديد، نطالب الحكومة التركية، نطالب أخوتنا الأتراك بأن يفتحوا المعابر المغلقة، لأن المأساة الإنسانية كبيرة جدا، أكبر مما يتخيلها أي عاقل، لا سيما بعد حملات النزوح الأخيرة التي خلفها القصف الروسي ابتداء، ثم خلفتها وحدات حماية الشعب الكردي باحتلالها لعدة قرى في ريف حلب، تل رفعت أو منغ أو غيرها من القرى. خلفت مئات أو ربما آلاف النازحين الذين الآن لا يجدون مكان يأويهم من نرجو أن تكون هذه الرسالة وصلت. نحن على أي حال صدفناك هذه لكي نتحدث أكثر عن أوضاع الشباب الذي رفض مغادرة البلاد وبقي في الداخل، وأنت منهم، وكنت من أوائل الناشطين الإعلاميين الذين نقلوا صورة ما يجري في الداخل السوري في أوائل وبداية انطلاق الثورة السورية، نقلتها إلى العالم أجمع. ما الذي يعانيه الآن هؤلاء الشباب في الداخل؟ يعانون من كل شيء. بالحقيقة الشباب العامل لا سيما في على الصعيد المدني أو في مجال العمل المدني يعانون من كل شيء، هم الحلقة الأضعف حقيقة. يعني لا يوجد، هم يعانون بداية من الشيء العام الذي يعاني منه كل السوريون: حصار، قصف، اضطهاد، ملاحقة من قبل قوات النظام والميليشيات الطائفية الموالية له. وأيضا يعانون أيضا من ظلم الكثير من الفصائل مثل داعش وغيرها، الذين أيضا يلاحقون هؤلاء المدنيين أو الناشطين المدنيين الذين ربما الآن يعتبرونهم الحلقة الأضعف، لا سلاح بأيديهم. أنت مثلا إلى ما تعرضت، ومن الذي تعرض لك؟ بالفترة الأخيرة تعرضت لمئات التهديدات من كل الأطراف. يعني تعرضت لتهديدات من قبل نظام الأسد. تسربت لنا معلومات أن نظام الأسد كان يحاول اختطافي بالتنسيق مع خلايا نائمة له في ريف حلب. تعرضت كيف بلغتك هذه التهديدات؟ عن طريق أشخاص متواجدين داخل نظام الأسد، أوصلوا المعلومة لأحد قادة الفصائل والذي هو بدوره نقلها لي. تعرضت لمئات التهديدات. والتهمة كانت؟ لا يوجد تهمة، لا يوجد تهمة، فقط أنك تطالب بالحرية. سوى أني أحاول أن أنقل معاناة الشعب السوري في الداخل إلى العالم بعد أن حول نظام الأسد بتقدم المجتمع الدولي. يعني أنتم الذين تنقلون الصورة ربما كنتم مستهدفين أكثر من الذين تظاهروا وطالبوا بالحرية. على حال تعاودت التظاهرات اليوم في المناطق التي تسيطر عليها المعارضة على أقل تقدير. لاحقوك إذا من قبل النظام لأنك نقلت الصورة. بعدها ما الذي تعرضت له؟ تعرضت لمئات التهديدات من قبل أمراء في داعش، بعضها كان بشكل علني وبعضها كان بشكل سري، حتى وصل بعضهم. والتهمة هذه المرة؟ التهمة أني مرتد، أني كافر، أني أعمل مع ما يسمونه بالصحوات. كانت ذروة التهديدات بعد دخولي إلى بلدة مارع التي تحاصرها داعش والتي تحاول أن تتقدم فيها. صورت أكثر من تقرير هناك. بعدها انهال علي سيل من التهديدات. من ألم تخف؟ لا أبدا. يعني من كان يخيفك أكثر، النظام أم تنظيم الدولة؟ بالحقيقة وصلنا إلى مرحلة لا شيء يخيفنا. يعني نحن وصلنا إلى مرحلة استوى عندنا الموت بالحياة. ليس عندي أي مشكلة. ورغم ذلك أصريت أن تبقى في الداخل. وسوف أبقى إن شاء الله، إما أن ننتصر أو نستشهد. يعني الأمر ليس بيدي، هناك عهد ضمني بيني وبين الشهداء الذين سبقوني وهم في هذا الدرب. هذا العهد ليس مكتوب لكنه عهد روحي بيني وبين الشهداء أن نكمل دربهم. يعني أنا ولكن هذه الأمر يتعلق بك فقط أنت. يعني إذا كنت أنت
لا تخشى شيئا، لكن لديك عائلة وراءك لا تخشى عليها. للاسف ست غاده، يعني قبل فتره فقط تم اعتقال والدي من قبل مخابرات الجيش اللبناني عندما كان في لبنان، فقط لاني ابنه. يعني انا استغربت حقيقه، واستغربت انه تم اعتقال والدي بهذه الطريقه فقط لاني لكن على الاقل اطلق سراحه. اطلق سراحه بعد 1000 واسطه وبعد 1000 محاوله، وكان مهدد لان يسلم الى النظام السوري. كانوا يرونه صور قد طبعت لي امامه ويقولون له هذا ابنك، فيقول نعم، فيضربونه بحديد على راسه. وايضا حاليا من الفصائل يهددك؟ يعني الوضع الحالي ليس سهلا ايضا، بالاضافه الى النظام والى تنظيم الدوله هنالك نوع من الفوضى أشرت إليه أيضا. يعني كلمة الحق غالية، وكلمة الحق ربما تكلفنا حياتنا في يوم من الأيام. وصلتنا تهديدات مؤخرا من بعض الفصائل، يعني بعد المظاهرات التي خرجناها لنثبت للعالم أن الثورة ما زالت التظاهرات الأخيرة تقصد؟ تماما. يعني ربما بعض الفصائل لم يرق لها هذا الأمر. مثل أي فصيل؟ أنا سوف أعود إلى سوريا، فلذلك لا أريد أن أصرح بكثير من الأمور، لكن الإعلاميون هم دائما الحلقة الأضعف، ويعني رأس مالهم هذه الكلمة التي. على أي حال أرجو لك السلامة هادي العبد الله، الناشط الإعلامي السوري، شكرا جزيلا لك، ورحلة موفقة، وإن شاء الله تعود بالسلامة ويعود الوطن كله بالسلامة إن شاء الله.